صاحبتها بتطلع عليها عصير احمر على الفستان بتاعها، والعريس بيقول دي لازم تطرد، وبتقول ما كانش قصدي، يبقى كده لازم الفرح يتلغي. وصاحبتها العروسه بتقول عادي اكيد ما كانش قصدها، والعريس بياخدها على جنب وبيقول لها انت عملتي كده ليه؟ وبتقول عشان انت بتضحك عليها وكنت ماشي معايا اكتر من سنه، وبقول لها انا فعلا بحبك انت، هاخد بس كل الفلوس اللي عند ابوها واسيبها ونتجوز انا وانت. وبيكون في واحد واقف عمال يصور الكلام اللي بيقولوه ده، وبقول له انت بتصور ايه؟ وبقول له لا انا بصور الفرح كله. وبعد شويه عشان تبوظ فرحها تاني وما تتجوزوش بتحاول تقطع الفستان اللي هتلبسه، بس بيدخل ابوها الخطه بتفشل. وبعد شويه وهي في الحمام بتدخل العروسه وبتقول لها ما تزعليش نفسك، انا عارف انك اكيد ما توصليش، بس هما في الفرح المأذون كان خلاص راح يجوزهم، بس صاحبتها بتوقفها في اخر لحظه وبتقول لها لا ده كداب وبيضحك عليكي ومش بيحبك. والعروسه بتقول لها انت قصدك ايه؟ وبتخلي المصور يشغل فيديو لما كانوا بيتكلموا، وبتعرفها انهم كانوا ماشيين مع بعض بس هو معاه عشان يصرف فلوس ابوها، وبقول لها اوعي تصدقيها. وبتشتمه وبتقول له انت كمان عايز تكذب، ده انت بارد قوي. وبتقول له لو انت اخر راجل في الدنيا انا مش هتجوزك. وبعد ما بيمشي بتقع على الارض عشان محروجه ان فرحها باظ. وصاحبتها بتقول لها صدقيني انا ما كنتش اعرف اصلا ان ده يبقى العريس بتاعك، عشان كده ما قلتلكيش، بس الغريب ان البنت بتفرح وبتقول لصحابها تيجي نخرج، وكلهم بيكونوا مستغربين من اللي بتقوله.